في احد الاديره في اب كاهن راح يستلم الذبيحه، فابونا غلط في الطقس شويه، فجاء ابونا اللي بيسلمه راح مزعق له. فقبل ما يبتدوا القداس على طول فبيقول له حللني يا ابونا. ابونا ما ردش عليه. الساعه 2 بالليل كده الاب الكاهن ده بيقول لقيت نفسي في الأوضة اللي هو نايم فيها، الأوضة حصل فيها زي كركبة. فتح عينيه، الكلام ده كان حقيقي مش حلم. بيقول بصيت لقيت ملاك طويل جدا، سقف الأوضة اللي كان فيها مش موجود، وملاك ضخم جدا. يقول حسيت ان انا اترعبت. وبعد كده الملاك بيقول له كيف تجرؤ ان تكمل القداس وانت زعلان من ابونا؟ قال له انت مين؟ قال له انا ملاك الذبيحة. قال له انا مش قادر اطلع لربنا ومعايا الصلوات. هيقول لي صلوات ناس متخاصمة غير مقبولة. قال له تروح دلوقتي وتعتذر لابونا وتقول له اخطيت سامحني انا مسامحك. راح له الساعة 2 بالليل ولا 2 وربع بالليل يخبط على باب قلايته. يا ابونا. قال له هي الساعة كام دلوقتي؟ قال له لا يا ابونا افتح انا عايزك. قال له في ايه يا ابونا؟ قال له الله يحلك يا ابونا. وراح ضرب له مطانية. قال له بس اهدى، في انا مش فاهم انت يعني الله يحلك الله يحلك انت عملت لي ايه؟ قال له ده حصل كذا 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 والملاك مستنيني في الأوضة. قال له يا معقول؟ قال له طب وانت ما قلتليش ليه يا ابونا انت زعلان؟ قال له بصراحة انا كنت متضايق منك وكملت القداس.